الحقيقة الصيف كيبغي غير الساندويتش بالدقيق. انا درت فرينه 500 غرام، 80 غرام ديال الزبده، 10 غرام ديال الملحه، 10 غرام سنيده، و10 غرام ديال الخميره الفورية انجل، الخميره المعتمدة عندنا اللي كندير فيها الثقة وكتخمر لنا دغيا. الحليب 300 غرام، ونخليوها تعجن 10 ديال الدقائق. هانتوما العجينة ديالنا طرف واحد هكا بغيناها. خليوها دابا تخمر واحد الساعة ديال المكانه. غادي نخرجوا فيها كويرات ديال 50 غرام. هي ارتاحت، غادي نوجدوا ليها واحد الحشوه. خديت شوية ديال الكفتة مقومه ومع الزيتون صوتيناها، وانتم ديروا اللي بغيتو. غادي نهزو العجينه، نصلحوها طوليه، غندهنوها بال fromage à tartiner، نحطو كمية ديال الحشوه، نزيدو واحد شوية ديال ال fromage râpé، نجمعوها، نسدوها مزيان، قلبوها، voilà، ونحطوها هنايا هكا تخمر. غادي ندير لهم البيض من الفوق، بسم الله. عندي هنا واحد شوية ديال البصله، نديكورهم كيف ما بغينا، ونزيدو شوية ديال الفرماج، واحد شوية ديال الخضوره، ها هو persil. غادي ندخلوهم للفران على 180 درجه، بسم الله. واي على ريحه كطلع منه..